الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تختي نمبر 2 مركبات. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام حاء لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف ثا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين ياسين نون سين تا سين ثا سين ثا جيم تا حا نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا يا نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون يا ثا نون ثا ثا نون جيم حا خا حاثا خابا جيم تا حاتا يا جيم با با خاتا تا ها باتا يا ها تا تا نون تا ها يا ها با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خ
خا ذال را زا جيم را خا زا را زا يا را تا زا سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طا ضا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف عين غين عين حا همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا ثا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا